عسلامة les deuxième année scientifique ومرحبا بكم. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا le redressement double alternance. Donc remplaçons la diode simple اللي استعملناها في ال simple alternance par un montage de 4 diodes LED. L'ensemble est appelé pont de diode وإنا نسميوه زادا pont de Grates على خاطر السيد اللي اخترعهم اسمه Grates. Donc l'expérience اللي باش نعملوها هي هذه. Donc le montage هذايا. Donc هذايا le pont de diode. Le but du redressement double alternance est d'obtenir un courant périodique et de même sens. Donc qui malade donc un générateur. Donc au bord du générateur on visualise une tension alternative sinusoïdale sur l'écran de l'oscilloscope. On va visualiser la tension au bord du dipôle résistor. Donc حطيت le pont de diode pour redresser le courant. باهي باش نشوفوا مع بعضنا بالطبيعه كيما مستانسين. دونك الجينيراتور عنده نختار سونس 1 وعنده سونس نيميرو 2. جو نوت هذا سونس 1 هو لو سونس بوزيتيف. دونك ونتعدى دونك مع السونس بوزيتيف ونشوف شنو باش تعطيني الكورب. دونك الكورب sur l'écran de l'oscilloscope على شنو باش نتحصلوا لهنا. دونك نتبع السونس بوزيتيف. ركزوا معايا لهنا. دونك لهنا عندي نو الكورون باش يتفرع وهو ماشي لهنا. الديود هذيا دون لو سونس بلوكي ما عنده حتى حل كان يمشي في السونس هذا الكورون وتشعل الدي ان. واضحوني يكمل الباساج نتاعو يلقى لهنا نو اش باش يعمل باش يتفرع باش يمشي هكا وهكا وهو ماشي لهنا الدي دو دون لو سونس بلوكي ما عنده حتى حل كان يدخل هكا ويتعدى لهنا ويدخل بار لو بوين ا ويخرج من البوين بي. واضحوني. دونك نشوفوا لهنا لو باساج دو كورون كيفاش هو. هذا لو باساج دو كورون في السونس بوزيتيف. شدوها في مخنا هذه سونس معناتها لو كورون انتر بار ا et sort par بي. هذايا السونس بوزيتيف. باهي وبالطبيعه ما ننساوش البرانشمون نتاع l'oscilloscope. On relie le point A par la voie X et le point B par la masse pour visualiser la courbe sur l'écran de l'oscilloscope. نتبعوا الباساج نتاعنا. دونك لهنا كمل هكا باش يجي لهنا باش يلقى نو. هذه شفناها قبيله بلوكي. دونك مازلنا في السونس 1. هذه وهذه بلوكي نشدوهم في مخنا ما ندخلوش بعضنا ما نقولوش بيه تعدى منه وما تعديش منه خاطر هذه ديجا في السونس 1 هي بلوكي هي وهذه. دونك ما عنده حتى حل كان يمشي هكا لو كورون باش يمشي هكا يوصل لهنا نو. دونك باش يمشي هكا هذه ديجا بلوكي دونك ما عنده حتى حل كان يتعدى هكايا. دونك قلنا مشى هكا دخل هكا وخرج من هوني هكايا في السونس هذا ورجع للجينيراتور. واضح هوني في الباساج هذايا باش نتحصلوا على لي زالتيرنونس بوزيتيف. هذوما ريتوهما هما باش نتحصلوا عليهم لهنا. هذه وهذه باش تحصلوا عليهم باش نتحصلوا على لي زالتيرنونس بوزيتيف. دونك في الباساج هذا باش نتحصلوا على لي زالتيرنونس بوزيتيف. متفاهمين هوني؟ باش نمشيو دونك ركزوا معايا باش نمشيو في السونس الاخر السونس 2 اخترناه سونس نيجاتيف. لو كورون سيركول دون سو سونس مشي هكا وصل لهنا باش يلقى نو باش يتفرع الكورون باش يتفرع وهو ماشي هكا هذه بلوكي. دونك ما عنده حتى حل كان يمشي هكايا. دونك لهنا دي دو هي اللي باش تشعل باش يمشي هكا باش يلقى هذه بلوكي الكورون ماشي هكا هنا نو باش يتفرع هوني باش يمشي هكا وهكا هذه بلوكي. دونك ما عنده حتى حل كان يمشي هكايا وصل للبوين ا باش يدخل الريزيستور الكورون. دونك الكورون لهنا في الريزيستور دخل بالبوين ا للبوين بي. نثبتوا مع بعضنا اللي هو مشى في نفس السونس بوزيتيف. دونك مشى هكا الكورون ورجع هكا وصل لهنا يلقى نو. دونك توا شويه لقيناها هذه بلوكي ما عنده حتى حل. دونك كان يمشي هكا وتشعل الديكات وباش يرجع هكا وباش يرجع للجينيراتور. هذايا السونس 2. السونس 2 اللي اخترناه تاع لي زالتيرنونس اللي كانوا نيجاتيف لهنا. وقت اللي برانشينا لوسيلوسكوب او بورد دو جينيراتور لي سوسيلاسيون اللي كانوا نيجاتيف هذوما
باش يتبدلوا شو ولاو نشوفوا اللي لو courant entre par A et sort par B donc عنده نفس circulation que le sens positif donc لهنا les alternances négatives هذوما باش يتقلبوا نشوفوهم لهنا ولاو des alternances positives وهكا نكونوا بالredressement double alternance على شنو تحصلنا على un courant périodique et de même sens عنده sens واحد اللي هو sens positif باهي هنا باش نعطيكم رمارك ردوا بالنا منها عندي U max هي بيدها au borne du générateur U max au borne du générateur هي بيدها U max au borne du résistor on peut noter اللي UM au borne du générateur هي بيدها U max au borne du résistor باهي شنو اخر عندي حاجه اخرى هنا متوافقين اللي هذه هي البيريود هذه البيريود لهنا هذه الدوره البيريود كيفاش ولات لهنا في الدوبل الترنانس خي هذه بيريود لي ردوا بالنا هو لو موتيف كي سو ريبيت هذا لو موتيف كي سو ريبيت دونك لهنا البيريود الي صار لها ديفيزي سور 2 دونك التي البيريود نتاع الريزيستور هي الدوره قسمت على 2 واضحوني هي تي سور 2 هكا نكونوا كملنا الفيديو merci de votre visualisation et à très bientôt.